حيث يا الحباب، أهلا وسهلا بكم يا حضار في مسرح باطوار الجنينار. هذا المسرح يداوي القلوب ويكشف العيوب، يداوي قلوب المحقورين العزاب والمقهورين، ويرجع حق الذراري المذبوحين وفاميليات المفقودين، يفطن طلوها ويمرق الجايحين، ويكشف فضايح شفلك لخ عسكر وبوليسية، ميليس وجدارمية، الشياتين والقومية في السيفيل والعسكرية. اللي يحب يدوص ويقرعج ما عليه غير يتكسل ويتفرج. أهلا بكم يا الأحباب. عربي بالخير ولا العربي بالشر، ما عندك ما تخير. انا فرعون كي الاخرين، واحد من اللي تسبوا في هلاك البلاد، وانا من الكبانيه اللي يجيبوا البريزيدانات ولا يطيرهم. les ordres يجوني من باريس ننفذها في الحين بالحرف الواحد. انا اللي راح تشادلي، وانا من الرباعه اللي داروا coup d'état 91. اما الجبهة الاسلامية انا اللي لغيتها، وانا اللي وسوست العسكر باش يقضيو عليها. بوتفليقه احنا اللي جبناه كيما جبنا اللي قبله، الشاذلي قيلناه، بوضياف قتلناه، زروال نحيناه ورميناه، والشعب رحيناه. بصح هذا الحجاج واعر وعيانا، ما نهداوش غير اذا قلعناه. Vive la France, vive la Tour Eiffel. Allons enfants de la. حضرات جماعة حب حط راسك، يلعبوني على راسي العماري وربعته. انا توفيق، انا رب القهار، نقتل في الليل ونصيد في النهار. انا ولد الحلوف رباني بوصوف، خدمتي في الليل ما نحبش المكشوف. اللي يتحرك نشويه، اللي يتنفس نكويه، اللي بوجي نرحيه في الحباس نعشيه. انا الجبار، انا الرب القهار، انا فرعون الدمار، انا الكبول المطيار. تشوفوا وش ندير بيكم يا كلاب. وري توفيق العين الحمراء حضرات. جوز جوز راك live. احنا توفيق معولين ندوزوك كبس الفداء في سبيل بلايصنا. انا نزار الحجار، انا الرب القهار، خدمتي القتيلة والتدمار. ما نعرف نهدر، ما عندي افكار، نعرف غير البزنس والدولار. وغلطوا اللي حسبوني جيني نار. انا سفاح سركاجي، انا قتال قمار، انا الحجار، انا القهار، انا ربكم القهار يا رخاص رخيص. قلكم شكون انا؟ انا العماري للدين، انا الذئب الخشين، نقتل بال100 وال200، واذا لازم بال1000 وال2000. نخطف، نقتل، نذبح، نطير حصان، نسبي نساء، ونرخص الشمال. انا العماري قتال الذراري، نصيدهم في الزقزوره ونشويهم في الجوع. اللي حكموه اعطيه، ولا في الاحداث نعشيه، في والديه نسيه، نرجعهم ضايع عرفهم وليه. شعب رخيص، انا لازم نقتل نصه بحرية. شعب رخيص. انا دوان المزول، اللي دناني لطاي نتهول. حبيت نجيبها مع الكبار، سكوني البدلة مع الصراع. إمالا قلت نلعب لعبتي ونضرب ضربتي باش نغيرهم، جبتلهم بالشين قمصولي جيوبة وجابولي اسماعيل. أنا كي كنت président ما بديتش لهاد الفيران. هونوا لي البلاد. البلا مذابيح يشعلوا لي النيران، بصح ما دام فيها ماكنة والدولة والطناش ضارب النحل ولا باس. أيها الشعب، إن الدولة عندنا باش تبحركم وتنحيلكم.